السلام عليكم. اليوم جيتكم بطبيخ البامية. طبيخ البامية على أصوله، باميتنا السودانية الجميلة الظريفة اللي لما انت تاكلها بتحس بطعم بامية بجد. زي ما شايفين المنظر والشكل والطعم أحلى من المنظر كمان. بس في تركات بسيطة نحن بنعملها، بالذات لو هنا البامية مجمدة، لأنه البامية الفريش صراحة أنا حسيت إنها في اللين، فدايما بجيب المجمدة. لكن في تركات بعملها معاها تمام. طيب أول شي في قدر حاخد زيت، وحاحط فوق الزيت البصل. طبعا الزيت لما يغلى، والبصل صراحة أنا عملته بالكبة ومحضرة الطعام فرمته لأنه أبقى أخلص بسرعة. هحمر في البصل لين يصير على اللون الذهبي. بعد كده حنزل عليه باللحم، يعني من غير ما أكب موية، تمام، من دون أن تضيفي موية ولا تضيفي أي شي. بنزل عليه باللحم وبحاول أحركهم سوا. حنزل عليهم بالبهارات، معلقة من الفلفل الأسود، معلقة من الثوم الباودر، ومعلقة من الكزبرة، وأحركهم كلهم مع بعض. شوية كده أنزل عليهم كمان بالموية عشان ينجضوا كلهم مع بعض، تمام. هنا نزلت بالموية، حقفل عليهم وخلوهم يستووا مع بعض. طبعا الملح ما تنسوه. هنا كان كلهم استووا والأمور طيبة الحمد لله. هنزل عليهم بمعجون طماطم، تقريبا معلقة ونص من المعلقة الكبيرة طبعا. طيب تمام، ننزل كنا عليهم بمعجون طماطم، معجون طماطم معلقة كبيرة ومع نص معلقة، تمام. هقلب كل الأشياء دي مع بعض وأنزل عليهم بطماطم مخلوطة فريش، 3 أو 4 طماطميات، وأقفل لحد هنا. أخلي الحياة دي كلها تنجض وتستوي مع بعض، حتى بعدين نجد التركة المهمة في الموضوع كله. في طوة عميقة هاخد زيت وحنزل عليها بالبامية مجمدة طبعا، لأنه لو دابت حتحصل كارثة، ما تخلونها تبرد. وحنزل عليهم كمان بمعلقة فلفل أسود مسحون ناعم. هقلبها في الزيت مع الفلفل الأسود، تمام. طبعا تشويحة خفيفة، يعني ما حخليها تنجض كمان في زيت، تمام. هشوحها تشويحة خفيفة وحنزل بها على الدمعة القبيل أنا عملتها. طبعا هنا ما شاء الله خلاص الدمعة نضجت واتظبطت وبقت أمورها حلوة شديد، وريحتها تفتح النفس كمان. هنزل بالبامية، والأهم مع البامية لازم نحط شنو؟ شطة خضراء. أنا حطيت قرنين شطة. شايفين المنظر؟ شايفين المنظر يجنن، والطعم يجنن أكتر. جربوها وما حتندموا. دول القرنين شطة، وغطي عليها وخليها على النار تهدى كيف تنجض.
لين تبقى بامية دايبة واللحم يبقى دايب وكله دايب في دايب. أقفل عليها وأخليها خلاص. على التركاية الأخيرة هحط لها التوم. شايفين يا بنات؟ شايفين الجمال والحلاوة والطعام اللي أنا شايفاه دي؟ والطعم أحلى من منظره زي ما قلت لكم في الأول. إذا كنتوا أول مرة تشوفوني، معكم أم ريسا. أدخلوا اعملوا لي مشاركة وشير ومتابعة في الصفحة بتاعتي. شكرا، وبالعافية علينا وعليكم، ومع السلامة. انتظروني في فلوقات جديدة والطبيخ الجديد والتعليم بصورة بسيطة إن شاء الله.